बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, ये रुक़या शरिया की है कि जादू, जिन्नात, नजर बद को ख़त्म करने के लिए रिकॉर्ड किया जा रहा है। इस रुक़या शरिया को सुनने से जादू की काट होगी, जादू से बांधा हुआ दिल, दिमाग और जिस्म पाक होगा, नजर बद ख़त्म होगी, दुश्मन हासिदीन ज़ेर होंगे, जादू करवाने वाले पर जादू पलट जाएगा। इस रुक़या शरिया को दिन में 2 बार बावज़ू हालत में सुने और आपके साथ जो कैफियत पैदा हो कमेंट सेक्शन में वो कैफियत लिख दीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असअलल्लाहुल अज़ीम रब्बुल अर्शिल अज़ीम अन यशफीका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अऊज़ु बिल्लाहि व क़ुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व उहाज़िरु। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा रब्बन नासि अज़हिबिल बासी वश्फ़ि अंतश शाफ़ी ला शिफ़ाअ इल्ला शिफ़ाउक शिफ़ाअन ला युग़ादिरु सक़मन। अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि त्ताम्माति मिन कुल्लि शैतानिन व हाम्मातिन व मिन कुल्लि ऐनिन लाम्मातिन। अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि त्ताम्माति मिन शर्रि मा ख़लक़। अऊज़ु बिल्लाहि बिकलिमातिल्लाहि त्ताम्माति मिन ग़ज़बिही व अक़ाबिही व शर्रि इबादिही व मिन हमज़ातिश शयातीन व अन यहज़ुरून। अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि त्ताम्माति अल्लती ला युजाविज़ुहुन्ना बर्रुन वला फाजिरुन मिन शर्रि मा ख़लक़ व बरअ व ज़रअ व मिन शर्रि मा यंज़िलु मिनस समाइ व मिन शर्रि मा यअरुजु फ़ीहा व मिन शर्रि मा ज़रअ फ़िल अर्दि व मिन शर्रि मा यख़रुजु मिन्हा मिन शर्रि कुल्लि तारिक़िन इल्ला तारिक़न यतरुक़ु बिख़ैरिन या रहमान। अल्लाहुम्मा रब्बुस समावाति السبع ورب الأرض ورب العرش العظيم ربنا ورب كل شيء فالك الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته اللهم أنت الأول بليس قبل شيء وأنت الآخر بليس بعدك شيء وأنت الظاهر بليس فوقك شيء وأنت الباطل بليس دونك من شيء. بسم الله يرقيك والله يشفيك من كل داء يؤذيك ومن كل نفس أو عين حاسد الله يا الله يشفيك. بسم الله يرقيك. بسم الله يبريك من كل داء يشفيك ومن كل حاسد إذا حسد ومن شر كل ذي عين. بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد الحاسد ومن كل ذي عين الله يشفيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وأوحينا إلى موسى أن نلقي عصاك فإذا هي تلقف ما يافكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين إن الله لا يصلح عمل المفسدين إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من نلقى قال بل نلقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم فأوجز في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر حيث أتى فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين.